سلام الكبيدات، الناس الزوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوه يا ربي. ثم ان شاء الله جيت غنشارك معكم النهار ديالي، الروتين ديالي ديال نهار الاثنين ان شاء الله. كما تتشوفوا هذا هو الفطير ديالي، غنفطر ان شاء الله وغندوز باش نجمع ونطيب الغداء وانتم معايا تتشوفوا كلشي ان شاء الله. هنا تنسخن الخبيزه ديالي في بانيني كما تتشوفوا، غنسخنها وغندوز باش نفطر ان شاء الله، وانتم معايا متشوفين حتى تشوفوا كلشي ان شاء الله. وشكرا للناس اللي تابوناو عندي جداد، شكرا للناس اللي تتفاعلوا مع الفيديوهات ديالي، تنبغي نشكركم بزاف بزاف، وتنقول لكم شجعوني ودعموني، ورانا محتاجه اللايكات ديالكم والمتابعة ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. وهانتوما معايا تشوفوا كلشي ان شاء الله يا ربي. وهنايا الحباب الزوينين ديالي كما تتشوفوا، هذه راه الكوكوط تنحلها هنا قدامكم، كنت رديت فيها الصوبه قبل ما نبدا نفطر. وهنا فطرت وساليت وجيت تنقلب الدجاج، انا دايرة الصوبه بالدجاج البلدي، الوليدات والكل شي تتصلح هاد الصوبه هادي. المهم درت الدجاج البلدي هنايا، دابا هنا راه حليتو تنقلبو شفتو واش طاب، لقيتو باقي وغنرجعو يطيب، ومن بعد عاد نلوح عليه الخضيره ديالنا. بالنسبة للخضره البنات، ديري الخضرة اللي عندك، اللي متوفرة عندك. هاد الصوبه هادي تتجي غزاله للوليدات، للناس الكبار، كلشي الصراحة تتجي بنينه بالدجاج البلدي. المهم هانتوما معايا تتشوفوا كلشي ان شاء الله مرحلة بمرحلة. هنا راه لقيت الدجاج باقي ما طابش وغنسد عليه حتى يطيب مزيان، عاد نلوح الخضيره ديالي وانتم غتشوفوا كلشي ان شاء الله. وإلا وصلتي اختي حتى لهنا ما تنسينيش بواحد ال like واحد ال commentaire، الله يجازيكم بخير، فضلا ليس امرا، شي commentaire زوين بحالكم. وهنا البنات راه صافي طاب ليا الدجاج ولحت عليه الخضيره حتى هي طابت. بالنسبة للخضره درت بطاطا ودرت خيزو، درت القرعة الحمراء، درت واحد الفيتا، درت واحد شوية البروكولي تا هو كان عندي، والدجاج راه فرتتو هنا، راه فرتتو حيت منه العظومه كما تتشوفوا اللي فيه، وفرتتو ورديتو الكوكوت هو باش نطحنوه هو والخضيره ديالو كما تتشوفوا هنايا تنطحنو بال mixeur، الصراحة تيجي بنين. ومن بعد البنات عاد غندوز ان شاء الله باش ندير الغديوه ديالنا. هنا البنات راه تنطحنوهم مزيان. هنا هي الصوبه ديالي وجدات كما تتشوفوا، الصراحة تتجي خاثره وبنينه، هي هنا تنشاركها معاكم. طيبتها هي الاولى البنات، على حساب عندنا الوليدات الصغار تنعطيوها ليهم في ال biberon، في الناس الكبار هكا في الزلايف. تنبغي نشارك معكم اي حاجة تنديرها، تنخبي عليكم حتى شي حاجة البنات. ها الصوبه ديالي وجدات وغندوز باش ندير الغديوه ديالي ان شاء الله. البنات انا غنطيب اللحم ان شاء الله بالجلبانه والقوق. هنا البنات راه درت بصيله، درت سكينجبير، درت البزار، درت الخرقوم، درت الثومه، درت كلشي العطريه، وغنرد اللحيمه ديالي تشحر مزيان، تتشحر على خاطرها، ومن بعد عاد نمرق على اللحيمه ديالنا ونردها طيب. هنا صافي البنات راه كان طاب ليا اللحم ديالي، وحليت الكوكوط البنات من بعد لحت الجبانه والقوق وتغدينا وسالينا. دزت باش نشارك معكم واحد الوصيفه ديال السنينات. المكونات ديالها هو السينيار والحامض والخرقوم، عرق يكون مطحون على اليد. وإلا وصلتي اختي حتى لهنا ما تنسينيش بواحد ال like واحد ال commentaire، الله يجازيكم بخير. كما تتشوفوا هنايا ندير شوية ديال الخرقوم، ما تخافوش منه البنات. وندير واحد العصيره ديال الحامضه، وغندير سينيار. هاد الوصفة البنات معتمدة عندي انايا، تنديرها ديما، تيخليو السنينات نقيين. البنات هاد السينيار ديال الفخر زوين. تينقي تا هو السنينات. وهاد الوصفة هادي تتصايب حتى اللثة، حتى هي تتحافظ عليها. دابا غنخلط هاد الشيء وغنديرو في الشيته ديالي ديال السنان، وغندوز باش نحك سنيناتي. ومنين تحكوا وتساليوا البنات، عاودوا حكوا بسينيار بوحدو، باش الا بقات لكم الصفوريه ديال الخرقوم تحيد، تخافوا منها والو راه تتحيد. انا دابا غندوز نحك سنيناتي بهاد الوصفة، وتنقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. وتنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، وما تنساونيش ب les likes ديالكم وبالكومونتيرات ديالكم الزوينين. وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.